فترة كتير. امتى لحقت توصي عليه؟ حلو كتير. إذا عملت هالشي مشان تطير لي عقلي فطيرت لي عقلي. أنا ما بعتت ورد. طبعا، وكاتب عليها كمان مع أملي إنك تسامحيني. متى آيمار؟ هو معصبة من الزلمة. قليل الحيا ما بيخجل من حاله. بدي ورجيه لهالحقير هو ورداته. لك لك وقفي، ولو شبنا الوردات حلوين شو دخلهم؟ والله الزلمة معه حق، أنا لا ببعت لك ورد ولا باخدك مشوار ولا حتى بجيب لك هدية. شوفي هو قديش لطيف.